كتار قاعدين معانا في الفاشر ده، واهل الفاشر عارفين الكلام ده من غير ما نسمي يعني، ها، عارفين الفلنقاي الخايف منو، ها، وعارفين العبد المشترينه بالقروش منو، وعارفين الرخيص الارزقي اللي بيمشي بيرقد للجنجويد، ها، ادوني بس، ادوني حق الكيس انا نجيب لكم الشمار. يمشي يخش، يجي يخش وسط الناس بحكمه منهم، يجي يشيل يقعد في الاجتماعات، يقعد في الحاجات مع الناس، ويجري بهناك يمشي يودي ال data كله للجنجويد. في النهاية يمشي يدوا له حفنة قروش ويجري يمشي الرخيص. عارفين انهم انتوا طبعا داخل الفاشر منو ديل. بزايد يتم بلهم وما تجاملوا زول، ما تجاملوا زول. بالنسبة للصعاليق اللي بيكوركوا في الميديا ديل، ما تشتغلوا بزول. الان الحرب مدورة في الفاشر. اي زول، اي زول شايف انه في زول اقل له، هذا انزل الفاشر ابقى راجل. هذا اسيادكم الجنجويد قاعدين جربوه امس وجربوه الليلة وما قدروا. انت شايف انه والله في ناس صغار لك، شايف في قبائل صغار لك، شايف، ما تكوركوا في الميديا، انزلوا طوالي. اما وانا شغل الرقاصات وشغل الحكامات دخلوا دايرك، الناس قاعدين، شيل بقجك وانزل. ما حتعمل اي حاجة ولا احد، والله ما تهزوا شعره في زول، والله قشه من راكوبه في الفاشر ولا في غير الفاشر والله ما تطلعوها. قشه من راكوبه، شفت رواكيبنا في الفاشر، رواكيب طوبة من بيت لكم سنين بتنبحوا، طوبة من بيت لاي زول، لقبيله، لمنطقه، لزول، لاهل زول، طوبة ما بتقدروا تهزوها، لا انتوا ولا جنجويدكم، الا تقرقوا في الميدان زي ده بس، تيجوا تشكشكوا لنا نحن هنا ده، شفتوا، تتابعونا وتسمعوا كلامنا ده وطيوطوا. واحد يمشي يتغطى، يمشي ياكل باقي حلات العدس ويغطي. انتوا وجنجويدكم. بالنسبة للجنجويد وعبيدهم وسفرجيتهم وخدمهم وفلنقاياتهم والمطنقعين والمتنطعين، هذيلك الناس دي قاعدة، القبائل بتاعهم قاعدين في الفاشر، الحركات بتاعهم قاعدين في الفاشر، الجيش اللي بتاعه ده قاعد في الفاشر، المستنفرين قاعدين في الفاشر. ابقوا رجال، ها، ما عاجبهم، والقوات المسلحة هتنتصر عليكم وعلى الجنجويد. القوات المشتركة والحركات والمستنفرين حينتصروا عليكم وحتتبلوا. وحقول عليكم كمان، اديكم زيادة، تقعدوا تكوركوا في الميديا ده، السودان ده بفيزا ما بتخشوا.